قلب الكاميرا. ها هي صافي مزيان. هشام إذن إخواني الحمد لله بعض الإخوة ساعدني على النقل المباشر، وأعتذر عن هذا الانقطاع. أنا إخوة رجعوا الله، الله يجازيكم. سرح أخوي، شوف سرح لقدام، سرح ليه. رجعوا شوية. لا ارجع له ولا صاحبي، ارجع له ارجع الكاستون سير مول التمر يلا ولد الحبيب اصاحبي. شد مع الاخوان. اخواني ننتظر البث المباشر، ننتظر دخول القراء ان شاء الله. تبقوا معنا جزاكم الله خيرا. هناك اذاعه قناه السادسه. شوف وقف امتزاج هو قارئنا عبد اللطيف الوزقاني ينظم ومن اللجنه التنظيميه. ديال احمد الخالدي. الشعور ديالكم ولدك تاخذ هذه الجائزه؟ شعور جميع المغاربه، وهذه الجائزه ليست جائزه لي هو فقط، بل هي جائزه نهديها الى جميع الملك محمد السادس نصر الله، ونهديها الى الشعب المغربي قاطبه، وليس هو ابني فقط بل هو ابن الشعب المغربي كذلك. فننتظر دخول القراء بعد ثوان. هم قادمون. قراؤنا الشيخ قسطالي. خالد رياض. السلام عليكم استاذ خالد، بارك الله فيكم. حدك الشيخ يونس غربي. يونس خالتي يونس. المقرئ احمد الخالدي وعبد الله الخطي. صلى الله على محمد. يونس قناة شوف تي في معنا. المقرئ أحمد الخالدي بارك الله فيه وزاده حسنا وعلما.
المقرئ يونس غربي. صلى الله على محمد وبهذا إخواننا المشاهدين قد حضرتم مباشرة من صفحة المقرئ الوزقاني ومباشرة دخول القراء الأفاضل الفائزين في هذه المسابقة، وهي مسابقة القارئ العالمي لدولة البحرين. حياكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي حياكم الله تعالى. إذا نحن الآن في بث مباشر، ونعتذر يعني عن سي محمد القسطالي. الإخوان المشاهدين يحيونك ويقولون لك ألف مبروك ألف مبروك أخي. طبعا سيدي عبد اللطيف الحاج هو الشيخ سيدي محمد القسطالي، أسأل الله عز وجل أن يبارك فيهم جميعا. حقيقة عندما نرى مثل هذه المواقف وهذه الفرحة، هذا هو المغرب. من أراد أن يعرف المغرب فهذا هو المغرب. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله، الفرحة ما شاء الله تغمر الجميع في هذا البث المباشر. بارك الله فيك أخي أسامة. ما شاء الله عدد من الإخوة الإعلاميين موجودون معنا في هذا الاستقبال. ما شاء الله. شكون اي حد نشكر الله تعالى ولا طبعا انا اقربكم الاخوه القراء الفائزين. معنا السي يونس غربي الفائز بالرتبه الثالثه. ما شاء الله ما شاء الله. كذلك ايضا السيدي عبد الله، كذلك القارئ خالد رياض ما شاء الله، والقارئ احمد الخالدي. الحمد لله. سيدي احمد تبارك الله عليك. الله يبارك فيك سي وزقاني. الله عليك اخي سي خالد. الله يا اخي هذا الشيء قليل في حقكم والله سي خالد، الله يجازيكم بخير. طبعا الشكر موصول ايضا للاخ هشام الحليمي من قناه السادسه. سي يونس خويلي الحائز على المرتبه الرابعه في مسابقه القارئ العالمي ايضا. نشكر السلطات الموجودة في مطار محمد الخامس، صراحة قدمت لنا مساعدات كثيرة بارك الله فيهم. طبعا الإخوة استقبلوا بالتمر والحليب بارك الله فيهم أيضا. حمزة السير محمد القسطالي الأولى محمد القسطالي المرتبة الرابعة يونس الكويت. طبعا تشاهدون معي إخوتي الكرام عدد الإخوة الذين استقبلوا القراء. أيضا الشكر موصول للصفحة الإعلامية والإذاعة المعروفة شوف تي في في الأخت. شكرا بارك الله فيك. الجمهور يخلوا لي الله
إخواني حياكم الله تعالى. تبارك الله عليكم، ونتمنى ان هذا اللقاء المباشر يكون الرضا ديالكم. شي خالد تحيه للمشاهدين. الله يحفظك. نعم خويا احمد تحيه للمشاهدين كيشاهدوك الان عبر البث المباشر في فيسبوك. تحيه كبيره وعاطره للمشاهدين ديالنا جميعا ان شاء الله اللي جاوا معنا واللي ساندونا في المسابقه. بارك الله فيكم. محمد هذه صور جماعيه تؤخذ مع القراء. حكى الحاج محمد في رياض. الحمد لله من فضل الله عز وجل. اخوان الله يجزيكم بخير. الجمهور الله يحفظكم، عندنا مباشره عندنا واحد تغطيه مباشره في الراديو. الله يجزيكم بخير. شويه الجهود داير عندي في الراديو مباشره، اللي بغى يسمعني يسمعنا في الراديو اذاعه محمد السادس. شويه تسكت. طبعا الاخوه اللي على الراديو ممكن يسمع من اذاعه محمد السادس بث مباشر مع الاخوه القراء. اتمنى ان اكون قد وفقت في هذا النقل المباشر. طبعا كنا في الحمد لله في لجنه تنظيم ننظم، والحمد لله الفرحه يعني اخرجت لجنه التنظيم عن مسارها، ولكن الحمد لله هذا ان دل على شيء فانما يدل على النيه الخالصه للاخوه الذين جاءوا من كل حدب وصوب ليستقبلوا القراء. ما شاء الله هناك اخوه اتوا من مدن بعيده بارك الله فيهم. إذا أذكر أن الإخوة بإمكانكم الاستماع الآن مباشرة عبر أثير إذاعة محمد السادس للقرآن الكريم البث المباشر مع الإخوة القراء. أيضا أذكر أن الإخوة القراء الذين وصلوا لمطار محمد الخامس هو القارئ أحمد الخلدي والقارئ محمد القسطاري والقارئ خالد رياض والقارئ يونس غربي والقارئ يونس خويلي. أما القارئ هشام العبدي فقد نزل في مراكش. طبعا صورة الآن التي تظهر صور جلالة الملك محمد السادس نصره الله. طبعا له الجهد الأكبر في يعني جعل هذا البلد مستقرا وآمنا. صلى الله عز وجل أن يبارك فيه وفي صحته وفي أهله وأولاده. إخواني أتمنى أن يكون قد نال هذا البث المباشر رضاكم. نعم وخا حاضر وخا الإخوة الله يجزيكم. كاين بث مباشر عبر أثير إذاعة محمد السادس للقرآن الكريم. أرجوكم ولو ل5 دقائق هدوء تاما. بارك الله فيكم. حفظكم الله جميعا ونعتذر. هذا طلب السيد شمس اليمين الله ينور ودعوها جيد هذا سنتحر على السيد شمس اليمين. لا انا راه مرافق انا مرافق عرفتي كيبان لي بنادم ماشي هو. اذا عدد المشاهدين معنا الآن 41 ما شاء الله. شكرا جزيلا لكم. وأنا طبعا لا أستطيع قراءة التعليقات، ولكن أكيد يعني هي تعليقات الحمد لله، هي تعليقات الشكر وتبريك. بالعكس هذا واجب والله أعتذر يعني إن كان يعني خطأ أو نقص في البث يعني أحاول جاهدا. كنشكر الأخ اللي أعطاني الهاتف، مسكين ما عرفتش سميتو، ربما عبد الرحمن، عطاني الهاتف لان الهاتف ديالي ديشارجا، عطاني الهاتف باش نكمل البث المباشر. شكرا جزيلا لكم. ونود ان نقول بان المغرب هذا هو المغرب، هذا هو المغرب الاصلي، مغرب القرآن الكريم، مغرب العلماء، مغرب العلم، مغرب العلوم الشرعيه، مغرب الوسطيه والاعتدال، مغرب الامن والسلام. شكرا جزيلا لكم، وأتمنى أن تشاركوا هذا البث مع إخوانكم، وجزاكم الله خيرا. نعتذر إن كان هناك، كما أجدد يعني نعتذر إن كان هناك نقص. أشكر الإخوة الذين تعاونوا معنا، أشكر السلطات التي رحبت بنا وفسحت لنا هذا المجال. طبعا هذا المكان ممنوع يعني الناس الذين يلتقون بعائلتهم، ولكن نظرا لأن هذا اللقاء هو لقاء مبارك سمحت لنا بالتواجد في هذا المكان. شكرا جزيلا لكم وأعتذر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.